الجديد يا بدر. صوت صفير البلبلي هيج قلبي الثماني، الماء والزهر معا مع زهر لحظ المقالي. وأنت يا سيد لي والسيد ومولاني، فكم تيماني وزين عقيقالي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 وقد قدامه هرولي. والخوذ مال الطرب من فعل هذا الرجل، فولولت والولت والي والي يا ويلالي. فقلت لا تولولي وبيني لؤلؤالي، قالت له حين كذا انهض واجد في النقال. وفتية ساقوناني قهوة كالعسلال، شممتها بأعنافي أزكى من القرنفال. في وسط بستان حالي بالزهر والسرور، والعود دندناني والعود دندناني، والطبل طبطبطبالي طبطبي طبطبي طبطبطبي طبطبطبالي. والسقف سقسقسقالي والرقص غطابالي، شاوى شاوى وشاهيش على ورقص فرجالي. وقرد القمر يصيح ملالا في ملالي، ولو تراني راكبا على حمار أهزالي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجالي. والناس ترجم جمالي في السوق بالقلالي. والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويلالي، لكن مشيت هاربا من خشية العقل خالي، إلى لقاء الملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمالي. أجر فيها مشيا مبغددا كالليلالي، أنا الأديب الألمائي من حي أرض الموصالي. نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل، أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.